كلشي يكون بخير ومزيان وفي احسن الاحوال يا رب. مهما هذا النهار طلعنا في اعلى بلاصه غادي تشوفوا معايا فين جايه هاد في وسط الغابه. او النار فور المهم شي واحد راه يدير هنا العافيه الله يحفظو يستر وصافي، ما بغيناش باش توقع شي حاجه. المهم كما كتشوفوا معايا هاد البلاصه طلعوا من هنا باش نشوفوا جهه كامله ديال هاد البلاصه هنايا. الشتا هي بدات. المهم انا واخا هكا كان غادي نطلع الفوق نطلع الفوق خايفه نطيح. مازال عاد نطلع الفوق. كما كتشوفوا الجو شحال هنايا مغيم ولكن زوينه. طلع فوق طلعنا زوين. راسنا سبابنا البلاصه اللي طلعنا لها كما شفتوا فوق زوينه. الفوق نقدروا نشوفوا يعني من نشوفوا احسن بالتصوير اللي صورت كاين احسن يعني نشوفوا بعيننا. جيتكم معايا
مشعلوه من النار لحد يخلص. ما راحش يعني المهم نتمنى ما توقع حتى شي حاجه. المصائب ديال الكوارث اش توقع صعيبه. ودروكا رانا حنا ماشيين غادي نخرجوا نوليو نرجعوا مع الدروج. في ميم طلعت بينت لكم غادي نهودوا لتحت داك غير نطيح نتكور هنايا مع السبردينه ديالي فيها الرمله. الدروج هنايا زوينه طلع هنا فينا. المهم كيما شفتوا معايا ما كان غير شابو ساكادو وجرة وتجينا ما كان لا لباس ولا جيبا ولا حتى شي حاجه. ما كان غير سروال. هادشي اللي كيصلح في الفاكونس ديال هولندا هنايا مع الدراري مع انسان كيتحرك بزاف. خاصو الانسان دائما يكون سبردينه هي اول حاجه تكون سبردينه في الرجلين. وكان لا طالو ولا صنداله. كما كتشوفوا اللور هنايا كيبان لك واحد البارطمات هنايا دايرينهم سبيسيال على الناس الشوابن اللي ما عندهمش الشواب اللي ما يقدروش عندهم داك الكرسي المتحرك. هي البارطمات ديال الشواب اللي قلت لكم عليهم زوينين صراحه فنين كيبانوا نقيين وعجز ديالله داروهم هاد العام اللي جينا قبل ما كانوش كاينين. دركا راهم كاينين. ها هما دايرينهم هنايا نيو يعني جداد سبيسيال الناس الشوابن. دركا غادي نمشيو تحت هنايا الشجر ندرقوا شويه على الشتا. بنيتي اوكي هاجت كيما كتشوفوا معايا بحال هاد البلايص شويه صعب باش تطلعوا لهم. يعني الدراري مع عمرهم ما مشاو لهم. الكاميرا فيها الماء. يعني فرصة زوينة. الطبيعة زوينة للدراري كيخرجوا فيها كاع الستريس ويديروا داكشي كامل يكتشفوا داكشي اللي يقدروا يديروا واللي ما يقدروش يتعلموا له. كما كتشوفوا معايا بحال هاد البلاصة هنايا ما غاديش مساكين يلعبوا فيها في امستردام. Do you like this? كما كتشوفوا شوفوا معايا العماد المهم هادشي كامل هي الطبيعه كيخدشوا فيه كيشموه واخا ينعسوا ادم. شفتوا فين مشى؟ يا انا جايتك. شوف شحال زوينه هاد البلاصه ما شاء الله. يعني صراحه زوينه روعه واخا شتا. يا شفتوا فين خرجنا؟